السلام عليكم وصحة فطوركم. J'espère راكم غاية و j'espère راكم مريقلين، راكم ملاح ورمضان ما راش غالبكم. معكم محمد رابح، مدير ومطور أنظمة، مدير شركة ومطور أنظمة ريفاكسن. Bon، اليوم ان شاء الله جيت باش نكمل مع مشكلة تاع est-ce que ال logiciel تاعك فيه هادي، est-ce que ال logiciel تاعك فيه l'option، est-ce que ال logiciel تاعك عندك support. اليوم ان شاء الله غادي ندير حاجة اللي ما دارتها حتى شركة برمجيه في الجزائر. Bon، قبل ما نبدا، الناس ولا التجار اللي نحتاجهم بزاف في هذا الفيديو هما التجار اللي يحتاجوا solution en ligne، يعني ERP en ligne، la base de données في cloud، ينجموا يوصلوا المعلومات تاعهم عبر الانترنت. يعني اللي عنده اكثر من محل ولا اللي ما ينجمش ينتقل لل business تاعه ويشوف احوال خضراء، يعني ال business تاعه بعيد ولا عنده business واحد اخر، ولا ثم لازم له يشوف صوالحه غير من البيت، ولا اللي عنده distributeur، يعني des camions كاع يخرجوا برا يبيعوا، ماش باغي les bons مشاكل وكاع، ولا مصنع وراه باغي يخدم خدمة مريقله كما حنا نقولوا. Bon، ما نطولش عليكم. حاجة اللي غادي نديروها ما دارتها حتى شركه، نعاودها، هي انا داير لكم formule غادي تلقوها تحت الفيديو، تعمروها. دير اسم الشركة تاعك، الايميل، رقم الهاتف باش نتصلوا بك، نوع النشاط تاعك، الحاجة المهمه، ولغة النظام التي تحتاجها. Par exemple، كاين اللي تساعده باللغة العربيه، كاين تساعده فرنسيه، كاين تساعده انجليزيه، كاين تساعده تركيه. دير لنا نوع اللغة اللي تحتاجها باش حنا نخصصوا لك نظام خاص لك، يعني صوالح اللي تحتاجهم. Démonstration لمدة 30 يوم، يعني تسييه تخدم به من تشوف كاع صوالح، تبيع تشري، ولا تلاقيت فيه خطا ولا تلاقيت فيه حاجة نعطوك جائزه، راك فاهمني. هذه هي. En même temps مع ال logiciel هذا، مع ال système اللي غادي نعطوه لكم، نرسلو لك ثاني مع la facture شحال ينقام لك، وعندك support فيه، يعني هكا مجانا غادي تدي démonstration مجانا، وغادي يكون عندك support من 9 ونص حتى ل 4. تكون عندك اي مشكلة ولا اي حاجة ولا اي استفسار غادي يكونوا معاك ويوري لك كيفاش ويوجهك وكاع، وهكا تكون الثقة بيننا وبينكم وتعرفوا روحك غادي تشري، وما نقعدش نقول لك لا فيه هذيك وما فيش هذيك ومنا ومنا ومن. هكا غادي تسييه 30 يوم، تسيي les factures تاعك، تسيي les bons تاعك، تسيي دير les transferts، les rapports، تكري les comptes، حاجة très importante في les systèmes. Donc غادي نكريو لك النظام تاعك، وعندنا كاع تاعنا يعمل على جميع اجهزة التشغيل، يعني اندرويد، ويندوز، iOS، لينكس. في اي نظام تملكه او تستعمله، يعني يمكنك استعمال هذا النظام تاعنا ريفاكسين ERP. Bon، ça y est، c'est bon، ما كثرتش عليكم. رانا نقارعوا في الطلبات تاعكم ورانا واجدين باش نكونوا معكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو وتعجبكم الفكرة، و صحة.